يا تنجان شحال هذه تنجان؟ 10000 تنجان. هاي عزيز، اليوم شا غادي ندير؟ اليوم شا غادي ندير؟ قول لي شتا غادي ندير؟ شا غادي دير؟ غادي ندي معايا كيلو تنجان، طوماطيش طايبه بزاف، la sauce tomate بالثوم. عمي الميمي، عمي الميمي كيسموها لاي. عمي الميمي الثوم الاحمر. هاي عزيز، ويديروا دويرات في الدار ويقول لهم يقطعوه رقيق ويحرقوه. عمي الميمي يحرقوه ويحطوا لي في طبسي ويفرشوا لي ب la sauce. عمي الميمي، عمي الميمي، والزيتون violet. على بالك بلي الطابلة، على بالك بلي الطابلة تبكي ولا ما على بالكش؟ على بالك بلي تغرد ولا ما على بالكش؟ وماذا بيك الفلفلة، الفلفلة عمي مش تاع براري، تاع بحاير. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله عليه وسلم. تاكل هذو وتفطر هذو وتزيد تتفرج في محرز في قرعه سيروم معمره les vitamines. على بالك محرز كي صاريه، محرز كي تتفرج فيه، كي تشوف التشكيلة تاع محرز، تشوف قرعه تاع سيروم معمره les vitamines. عمي هذه في بلاصة الفاكهة. عمي هذه غادي كي تتفرج محرز في بلاصة الفاكهة، في بلاصة dessert. عمي الميلود، انا نقول لك اشري هذه غادي نديرها اليوم، plat inox، plat inox تاع يربد ست حبات. هاي عزيز، ال flan تاع demi-sec، زوج حبات banane، ست قواطه مع زوج حبات banane. عمي الميلود، هاي دراري صغار، وخليه يبرد ورد لي خبر، غير رد لي خبر برك. الناس ما تعرفش، ماشي من الناس ما تعرفش تاكل. المقامة ما كاش مقامه، الدراهم شنو كاينين، ومن الماكلة من والو دير فطور. واو الماكل الدراهم ما كاش. انا عمي ميلود بكري لعبت بالون؟ لعب، كان يلعب quatre arrière central، لعب contre سعيدة، contre يانو، تلعب contre عمي الميلود ايام العوجه، لعب contre مايدي، لعب contre الاخر طار فرحات. هاو ما تكلم. تادلس الله غالب، تادلس عندك تادلس. يقول لك تادلس هجرها سبع وسكنها ضبع، راهم ساكنينها غير ضبوعه. ما تكلم، خلينا ربي يا عزيز، خلينا رانا غير في الماكلة، خاطر الا دخلنا ولينا نعايرو في الناس غادي ما نحبش. اي خلينا الا وليت نعاير في الغاشي ما كان لا. déjà رانا مقابلين الجامع، رانا قارور العصر. تبع شوف زلابيه قالوا لي فين قد المرض. شحال دايرة زلابيه؟ 25000 كيلو شوفي. 25. دير لي قديمي بوفاريك 30000. بوفاريك انا في تادس، في تادس. هذه كي هذه جبتها من بوفاريك؟ يا؟ لا. وكيف بوفاريك؟ emporter. emporter جبتها emporter؟ باين نقول لك، mais تقول لي باللي الزلابيه دير مرض. العام لا لا، العام اللي فات، العام كورونا كلشي مبلع، كلشي مبلع. الجيش شحال ولا يدير؟ الدجاج شحال يدير فوق؟ درت كراعي انا في الدجاج، والله لا درت كراعي، درت كراعي الدجاج وليت نضربه بكراعي انا، وليت ناكل نص ونقيس نص، والله لا وليت ناكل نص. ولا جيبيتو ذاك النص للمراة، جيبيتو ذاك النص نعطي لولدي نقول له dégagez deux 10000 كيلو، روح شريتها ب 10 40000 كيلو. الزلابيه فايق ما يحرمونا منها. ها ما عنديش انا، عندك تبا تشري كيلو تفاح وكيلو banane وكيلو من وكيلو من، ما عندي banane 28000 صباح 28000. هاك 10000 زلابيه. شوية بوفاريك تتفكر صحابك في بوفاريك، كي تضرب قصبه تاع بوفاريك تفكر بنادم تاع بوفاريك. سؤال انا شامية تاع منى ولا بودا؟ لا تاع بودا هذيك. شوية راه. شوية كفته وشوية منا وشوية منا، وحنا درنا فطور وحنا تاع، المهم تاكل ما تخممش. المهم تاكل، المهم تدخل شبعان. كاين اللي يحط طابله والله ما يستبنها. ماشي مستبناها، لا ماشي مستبناها، هو عارف على ما يستبناش. يا هو راه عارف. شكون هذا، هشام ولا شكون؟ عرفتي شحال يدير المايونيز؟ شحال يدير المايونيز؟ 12 000. هذه 12 000. وهذه كبيرة شحال يدير؟ هذه داير 25. واه. ودي هذه تاع 12. ولا عطيني هذه normal. يا درا كورونا، يا درا كورونا. ما تكذبش، كورونا هنا عندنا، نقول لك انا ما تكذبش. الجزائريين ياكلوا القراوس بزاف، علميا الهواري. الجزائريين ياكلوا القراوس بزاف، كيما دروك انا غادي ندي مايونيز ونزيد لها الروز المفور، راك فاهمني؟ انا باك انا كي دير كيما هكا، هذه ماكله غادي دير فيها سلاطه، خضروات خضروات. لا لا، هذه على بالك احنا الجزائر، كاين اللي يقول لك باللي كيفاش ما قربتهمش كورونا، ياكلوا القراوس، وهذو القراوس les épices هذو هما اللي ينوضوا المناعة. على تقدر في ايطاليا، في فرنسا، قالبه لا ياكلوا المجمدات، يقولوا المجمدات، ياكلوا ال congelé، على هذيك اللي غابنتهم. حنا ما تروح، حنا دروك في الحريره ما كاش اللي ما يخدمش الحريره في داره. شو يدير فيها؟ الحرور، راس الحانوت، اش يدير فيها؟ على ذيك ما تكذبش، تخلق لك مناعة وحده اخرى. كاين الروز عزيز؟ كاين الروز فور. شحال ديه؟ 10 000. كاين شباب كاين تاع 8000 وكاين تاع 12 000. لا عطيني تاع 8000، لا باين ندير الاخر macédoine. اي macédoine. macédoine خلطها بالمايونيز، نطلق عليها الزيتون الحل مقشر. خادم لك رمضان، خادم لك. واه بالله كملت اليوم بكري بين طلع الدار. Bon اعطيني قهوه، paquet قهوة. اروما. لا normal تاع عمي حميده. اروما قهوة غير قهوه، البريزيل فيها، البريزيليه اللي تخترع القهوة فيها غير قهوه. ولا ديو publicité تاعها. وهنايا اللي يبغي مدامتو يسمي عليها، اللي عنده بنت يسمي عليها، اللي ولدو بنتو ماتت ولا نسيبتو ماتت في طريق مرتو يسمي عليها. حلوة جدي، حلوة جدي هذيك. هو يخاف من مرتو وباباها مات، خرج قالوا زيد بيتو مرتو ترضى عليه، سمى حلوة جدي، قال له على باباك، وخرج ولادو ولاو يغنوا حلوة جدي، حلوة جدي. زيد خويا. وكيما الطعام تاع الحارة. باب الحارة واه، طعام طعام. طعام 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 الحارة. إيه. احنا في مصغاري نقولوا الطعام كي يخدموه كما حارة لا والو، نفتلو حنايا. عندنا. نفتلو. انا والله لا مازالوا مساكين. عزيز شحال داير الزيتون الكحل؟ 40 000. Bon عطيني قد 10 000، عطيني زيتون حار قد 10 000. لا انا بينت لي على السلاطه اليوم، بينت لي على macédoine. macédoine. زيد لي تاع ذاك النهار macédoine. صافي انت بغيت تهضر على القراوس. لا قراوس، قلت لك قراوس. على بالك حنا على هذيك كورونا طقنا عليها، كون جات صح يخافوا من كورونا هذيك وراهي كملت، واه ولا لا؟ يخافوا هنا كورونا ما كاش، ماشي ما كاش، كاينه، كاين خاطر كاين اللي كذاب مسكين. كذاب يخبر يخبر. حنايا القراوس راك فاهمني. كبار ما ياكلوش ما ياكلوش. انا دوك macédoine هذه غادي نديرها، غادي ندير الروز، نقلب inox الاخر تاع inox، خلط مايونيز. اللي عجله تاع بيطون ولا الزيتون الزيتون. رونسي قال شحال من مرة. الزيتون منقي، الزيتون منقي، انت والعبر تاعك. صح. الزيتون منقي. راك ديتها سيده رزقي ديتها. استاذة رزقي. واه ديتها لها ديتها لها. أستاذة ولا واه سيده سيده رزقي، نحيوها نحيوها. خلص نعرفوا ديك macédoine وهذيك مخلطة macédoine macédoine، على بالك نعرفوا هذيك macédoine. انا نهضر لك على macédoine تاع رمضان، خاطر كاين macédoine تاع رمضان كي تاع فطار و macédoine تاع normal تاع la bataille. لا كاين. Macédoine macédoine، كاين اللي ماكله تاع la bataille. وكاينه هذه رمضان عندك la qualité. لازم المراة في الدار لازم تقدم كل ما تملك من خبره في الكوزينة. وكاين des fois بس des fois تدخل كاين اللي قلت لك حابين روحك اللونتي، خاطر تيبو مالح، خاطر تيبو. بصح رمضان لازم على كي تشوف بيت تلعب coupe du monde، بيت تلعب demi-finale، finale، لازم لك خبره، لازم تحط كاع عندك. تشوفي بحريره وبعد هي درك عندك انت يا لهنا macédoine، ولي حنا ضرب لي macédoine. بكورونا. كاين ما كاينش، كاين كورونا. لا ماشي كورونا، كاين macédoine. Bon عزيز اعطيني قرعه بونجي. ولا الرند كملتها شوبير؟ قبل كل الصباح، اليوم الصباح كملتها. صايا يعرفوا يديروا الرند، يعرفوا. لا اليوم الصباح بكري، لا اليوم خدمة على العمى كملت. ماشي تاع الرند وين؟ قلعتهم السجرة تاع ليكو. هاي هذا ترابي عليه. هاي هذا تخدم بيتزا هذه تخدم، هذه واش تخدم بها؟ انت هذا اخو هذا ديولات. هيا ودير الرند. هاي هاي هاتي هات. على باش تخدم؟ لا هذا نخدم هذا كي والو، عطيني عائلة راه خويا، في خطر ديتها والله لا نقطع. المرا قالت لي سوالك. مش تخدم لا؟ لا. كاين عشا تاع كرافيك ولا بصح معاك سيدي واه. واش تخدم من عزيز؟ عشا شافك تاع كرافيك نقول لك شوف دي كرافيك فيه. ديها فيه. معايا. تدي ولا خليها فيه بعد تجي تلقى فيش تجي على واه واه واه. حكم الطوماطيس تكون طايره مليح. صح. ديرها راك معايا؟ واه. ديرها رونديلات فوق فوق الكرافيك. واه. زيد حكم زيتون خاطر حبه زيتون. واه. زيتون من الحال. ما عادش دير fromage râpé فوق الفرماج فوق الكراتيك. راك معايا؟ صح. ودي فوقها شوية قشور تاع حار. هاك شوفي واحد طازجي ستيكيا وروح. لا غالية ديتها. سمعتني؟ وعاود ديرها في البلاطيب وردي خبر. اقسم لك بالله بنا تاكلها بلا خبز. انا في الدار اقسم لك بالله. طيب اي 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 باش غادي دير، غادي نشري عليها. دير لي بيتزا عروبيه. بيتزا عروبيه باش تاهي بيتزا عروبيه. ماشي كيما نقولوا حنا بيتزا تاع اللي تاع شيكي. بيتزا عروبيه. عروبيه بالرفرة في الدار. la pâte نديرو نجيب السردينه. ولا يشوف جا. راني مصيد سردينه. لا مصيد سردينه. الحاج يوسف. هاي صحيح. Bon بوراك زوج قهوة هادو بزاف عليا. اي خويا.